صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام وجبال من الشيطان ورضوان من الرحمن. اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام وجبال من الشيطان ورضوان من الرحمن. اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام وجبال من الشيطان ورضوان من الرحمن. اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام وجبال من الشيطان ورضوان من الرحمن. اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام وجبال من الشيطان ورضوان من الرحمن. اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام وجبال من الشيطان ورضوان من الرحمن. اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام وجبال من الشيطان ورضوان من الرحمن. اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام
وجبال من الشيطان ورضوان من الرحمن. اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام وجبال من الشيطان ورضوان من الرحمن. اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام وجبال من الشيطان ورضوان من الرحمن. اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام وجبال من الشيطان ورضوان من الرحمن. اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام وجبال من الشيطان ورضوان من الرحمن. اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام وجبال من الشيطان ورضوان من الرحمن. اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام وجبال من الشيطان ورضوان من الرحمن. اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام وجبال من الشيطان ورضوان من الرحمن. اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان
والسلامة والإسلام، وجبال من الشيطان، ورضوان